المعصوب اليمني. عملته على حسب فهمي لهي الوصفة. بتمنى أهلنا باليمن ما يزعلوا منا لو في شي غلط، لكن كتير كنت منبهر بالنتيجة، جميل جدا، كتير حبيته. جبت 3 أرغفة من الخبز الأسمر، وراح أقطع هذا الخبز الأسمر وحطه بمحضرة الطعام مثل ما أنتم شايفين. بعدين جبت سمنة حيوانية حصرا، جبت حوالي هيك معلقتين طعام. بعدين جبت موز، حطيت 3 موزات على 3 أرغفة، يعني لكل رغيف موزة. وجيبوا الموز يكون مستوي أكتر من اللي عندي، أنا ما لقيت يوميتها صراحة، لكن يفضل يكون أصفر أكتر من هيك ومستوي أكتر من هيك، لكن جميل شغال يعني. بعدين جبت علبة قشطة، أخذت من هي العلبة حوالي معلقتين بس. ولو في قشطة، قشطة البلدية إذا بتعرفوها كمان كتير أحسن وكتير أجمل. بعدين راح أفرم كل هاي المكونات مع بعض لنحصل على خليط متماسك، والذي يسمى غالبا المعصوب. يمكن من هون اجت التسمية معصوب، والله ما بعرف، إذا أنا صح صح، إذا أنا غلط صححولي. بعدين بزبدية إزاز أو بولة إزاز راح أحط هذا الخليط المطحون بالزبدية. طبعا احنا باليمن، انا شفت بكتير مطاعم يمنية بيعملوه على المفرمة، المفرمة الكبيرة. بعدين راح احط كل كمية القشطة يعني فوق الخليط اللي عملناه، وراح نمده وكرر. لو في قشطة بلدية كتير الطعم راح يكون أحلى. أنا حطيت جوز هند وفستق حلبي، وبعدين راح أحط الزبيب وحبة البركة. يمكن باليمن بيستخدموا الزبيب الأسود. وأكيد ما راح ننسى المكون الأهم، العسل اليمني. أنا ما كان عندي عسل يمني، كان عندي عسل عادي. الوصفة كتير جميلة، والمقادير تحت الفيديو. لا تنسوا تعملونا فولو. صحتين وألف عافية.